عامه في رساله مهمه كنت قايل انت عايزه توصلها لحد. في رساله مهمه للمدرسه اللي اكتشفتني وقالت عليا ان انا بغني كويس وطلعتني قدمتني كموهبه في المدرسه عشان اقدم القبول والكلام ده. المدرسه دي قالت لي انت هتبقى اهم واعظم مغني في مصر. وانا جاي لها بعد 25 سنه اسالها سؤال، انت يرضيكي اللي انت حاطه نفسك فيه ده؟ يرضيكي منظرك قدام يعني؟ امال هيبه المدرسه والمدرسه ما تقولش كلمه والام مدرسه و... يرضيكي منظرك كده؟ طب انا ممكن اقول لك حاجه؟ ممكن يا ريت الاجيال اللي جايه ما تقوليلهمش حاجه خالص، لو سمعت حد بيغني يبقى سقفي وبس، ما تعمليش حاجه. ولا تقولي لو لقيت حد بيلعب كرة حلو قول له مش لازم تبقى تريكا ولا محمد صلاح، مش لازم. خليها انت بتلعب كويس. عشان الواقع بس حضرتك. يعني انا بصراحه يعني انا عارف انها مش هتعرف تشوف الفيديو ده للاسف الشديد، هي في مكان مش هتعرف تشوف فيه الفيديو ده. ليه يا مستر الله يرحمه؟ لا هي بس ما عندهاش نت.